خلقناه بقدر وما كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياء فهل من مدكر وكل شيء وكل صغير وكبير مستطر بسم الله الرحمن الرحيم إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر إِنَّا كُلَّ شَيْءٍ
ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل بسم الله الرحمن الرحيم
علم القرآن في مقعد صدق عند مليك خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب بالعصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان
الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. شكرا.